السلام عليكم خوتي ديالنا والاخوات ديالنا، المتتبعين ديالنا، المتتبعات ديالنا. معاكم عقارات بلادي كتصور لكم اليوم تبارك الله في واحد الارض 34 هكتار titre foncier، فيها الضوء تبارك الله، راه الضوء دايز فيها شي سكنه خاصها الصلاح تبارك الله، فيها البير، فيها شي زويتينات. ولا 34 هكتار titre، هذه كتعد لها 4 الصخور، البلاد ديالها تيرس زوينه. نتوما كتشوفوا الارض كي دايرة، ارض مليحة مخيرة معتبره، الماء موجود، واحد الارض ونعم الارض، ارض ما نتذاكروش على الارض، ارض تيرس titre 34 هكتار، فيها البير، فيها الضوء، البوطوات ديال الضوء هما شي سكنه فيها خصها الصلاح تبارك الله. 34 هكتار لا 4 الصخور رحامنا، واحد الارض حدا السكان، الناس حافرين البيار عندهم الماء هنا، بالعكس كاين الماء هنا موجود. هاد الارض معتبره زوينة مخيرة، 34 هكتار فلاحية، ارض مليحة، ارض مخيرة، ارض معتبره، ما عندي ما نقول فيها. واحد الارض ونعم الارض، البير فيه الماء تبارك الله، اللهم بارك، ارض زوينة، ارض مخيرة معتبره. كما كتشوفوا 34 هكتار هاد الارض هادي، هذا بيرو، البير تبارك الله، هو كتشوف فيه بير فيه الماء ياك، 26 غرق ولا 27 غرق سد صافي تبارك الله، اللهم بارك. الضوء فيها titre foncier، بير 27 متر اللي كاينه، طالع الماء هنا، الماء موجود، الناس دايرة السقي الزيتون، بالعكس هنا الماء موجود. واحد البلاصة زوينة هائلة، الضوء فيها، titre foncier 34 هكتار، ثمن رخيص زوينة. هي هذه انتم كتشوفوا في الارض، ارض مليحة مخيرة معتبره مليحة، بلاد تيرس زوينة، بلاد السكنة، بلاد الزيتون، بلاد الكرم، بلاد الرمان، بلاد الشجر، بلاد خيره، بلاد مليحة معتبره. هانتوما كتشوفوا في الارض ضوء، هذا هو فيها الماء تبارك الله، راه فيها الماء موجود تبارك الله. titre foncier هاد الارض، ارض ونعم الارض، لا 4 الصخور زوينة، براد وطيه زوينة مخيرة، بعد شوية الكوديه هي من هنا تبارك الله. واحد الارض معتبره ونعم الارض. انتم كتشوفوا الارض هي هذه، ها هي كتشوفوا فيها الاخوان ديالنا والاخوات ديالنا والمتتبعين ديالنا والمتتبعات ديالنا. الضوء هو هذا، titre foncier، هاد البلاد زوينة، 34 هكتار titre foncier، الثمن ديالها 5 ملايين الهكتار، 5 وطالبه النقاش وتناقش مولاتها وتناقش ان شاء الله. هاد الارض هذه معتبره مليحة، هي هذه نتوما كتشوفوا في الارض، ارض تيرس، ارض مليحة، ارض مخيرة معتبره هائلة، 34 هكتار titre foncier، الثمن ديالها وهو ثمنها وهو 5 ملايين ولا تناقش، طالبه النقاش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.